مجموعة من الأصدقاء ليلى وخالد وحسناء وعماد وحسام في أحد المطاعم يتناولون الطعام ويتبادلون أطراف الحديث الشيق. وكان خالد خطيب حسناء. عندما حل المساء افترق الجميع، وقد حصل سوء تفاهم بين خالد وحسناء، وانصرفت إلى بيتها دون أن يوصلها خالد كالعادة. وفي طريقها نحو بيتها سلكت ممرا ضيقا ومظلما وهي تتخطاه كانت تسمع صوت بقاء طفل صغير يأتي من آخر الممر. تشجعت حسناء وتقدمت نحو الصوت، لكن لا أحد في الممر. حسناء: غريب لا أحد، رغم أن الصوت كان غريبا جدا. وصلت حسناء السير نحو بيتها ومرت بجنب بيت مهجور، فسمعت صوت البكاء مجددا وكان أقوى من ذي قبل. ترددت قليلا ثم أصغت الصمت لتعرف المصدر، فإذا به يأتي من البيت المهجور. حسناء: هذا البيت مهجور ولا أحد به، أظن أن أحد ما قام برميه هنا لطمس العار. دخلت حسناء إلى البيت والصوت لا يزال أقوى من قبل. توغلت حسناء في البيت المهجور فتوقف الصوت حينها، وفجأة رأت كتابات على الجدار بلغة لم تفهمها ورموز مريبة جدا ودماء على الجدار. وفجأة سمعت صوتا غريبا أرعبها ينبعث من خلفها، فتلتفت نحوه ببطء شديد، فرأت صراصير تملأ المكان، ثم تجمعت في مكان واحد وأخذت تتشكل في شكل جسم بشري لكن بدون ملامح. كان ذلك الشيء أو الجسم الحشري صاحب الصوت، ثم صرخ بها فأغمي عليها. كان خالد يتتبع خطواتها فسمع صراخها قبل أن يعم السكون المكان، فانطلق نحو البيت المهجور فوجدها ملقاة على الأرض بدون حراق. حملها إلى سيارته وأخذها إلى المستشفى. تقف والدة حسناء مع الطبيب وتسأله إن كانت ابنتها تتعاطى المخدرات نظرا للمكان الذي تتواجد به. فأخبرها الطبيب أن سبب إغماءها هو حالة فزع هستيري أصابت ابنتها فأغمي عليها. انصرف الطبيب فدخلت أمها الغرفة. الأم: أخبريني ماذا حدث؟ حسناء: كل الذي أخبرتك به من قبل كان حقيقة وليس من نسج خيالي. الأم: هل تعلمين أن والدك قادم بعد يومين؟ لن أخبره الآن حتى لا ينزعج، لكن عندما يأتي ستخبرونه بنفسك. حسناء: أجل يا أمي. قبلت الأم ابنتها وانصرفت، وعند انصرافها دخل أصدقاؤها الغرفة واجتمعوا حولها. كان خالد يقف بالقرب منها، أما البقية يتجادلون فيما بينهم. ليلى: يكفي هذا الجدال، فبالغرفة مريضة. خالد: حماق الله من كل سوء. حسن: ماذا حدث؟ أخبريني هيا. عماد: أظن أنها انزعجت من شجارها مع خالد، هيا تقدم واعتذر منها الآن. خالد: إن كنت السبب فاعذروني، فلم أقصد الإساءة. هل تعلمين أنك ستغادرين غدا؟ استعدي، سأأتي لأخذك. ظل الأصدقاء يتحدثون قليلا إلى أن جاءت الممرضة وأخبرتهم أن وقت الزيارة قد انتهى. ودع الأصدقاء حسناء وأخبرها خالد أنها إذا احتاجت شيء فلا تتأخر في طلبه. حل الليل وكانت حسناء ترقد في سريرها، وفجأة استفاقت على بنت تقف أمامها تحمل دمية، وجهها مخيف ولها شعر طويل أمام الفتاة، فتضع كمامة على فمها. ثم ابتعدت البنت وغادرت غرفتها، ولكنها ظلت تقف أمام غرفتها. قامت حسناء من سريرها وتبعت الفتاة فوجدتها تقف أمام غرفتها والدمية مرمية على الأرض. فاقتربت منها ومدت يداها لتلتقطها، وبسرعة أكبر منها
التقطت الفتاة الغريبة دميتها. مر بجانب الرواق حالة مستعجلة، فالتفتت لترى حسناء ما يحدث، ثم أعادت نظرها نحو الفتاة فلم تجدها. اتجهت حسناء إلى الحمام، وعندما غادرت الرواق الذي كانت تقف فيه أصبحت مصابيح الأروقة تنطفئ واحدة تلو الأخرى، والظلام ينتشر في كل مكان. وقفت حسناء أمام المرآة وهي تنظر إلى وجهها، وفجأة انقطعت الإنارة بالحمام وبالرواق، فسمعت همسا، ثم رأت امرأة في المرآة تقول لها: أين ابنتي؟ أين ابنتي؟ أعيدي ابنتي، إن ماتت ابنتي فتدفعين الثمن غاليا. ثم أنير المكان مجددا. انطلقت حسناء تركض بالرواق واتجهت نحو السلالم لتغادر المستشفى، فوجدت أن السلالم أصبحت أطول بكثير من ذي قبل، وفي منتصفها يقف مسخا بعينيه الباردتين الغاحضتين، وبجانبه مسخة تملأ وجهها الديدان. أخذت المسكينة تركض كالمجنونة حتى وصلت إلى رواق غير رواق غرفتها، وكان هو الآخر مظلم، فأخذت تتمشى بخطى مترددة. وفجأة وكان أحد ضربها بدمية: حسناء، من فعل هذا؟ سأعاقبه بشدة. ثم نظرت إلى الدمية وقالت: إنها نفس الدمية التي كانت مع الفتاة الغريبة. حملتها بين يديها، وما إن حملتها حتى رأت نفسها تقف في بيت غريب به أثاث عتيق ونار مشتعلة في الموقد. أخذت تتنقل بين أرجائه إلى أن وجدت مرآة حائطية، فوقفت أمامها وأخذت تنظر إليها، فرأت امرأة طويلة القامة قبيحة بعينين حمراويتين وبشرة شاحبة ورداء أسود طويل. صرخت فيها: أعيدي ابنتي، لماذا فعلت بها ذلك؟ وعندها أخذت المرآة تهتز بعنف، وفجأة رأت انعكاس فتاة ترتدي الأبيض خلفها. عند ملامستها لها أفاقت حسناء مما كانت فيه، وما كانت الفتاة خلفها إلا الممرضة، فسألتها: لما أنت هنا وبهذا الرواق؟ وأعادتها إلى غرفتها. تجلس حسناء على سريرها، وأخذت هاتفها واتصلت على خالد وطلبت منه المجيء حالا. ائت لي حالا يا خالد. يقود خالد سيارته في ممر ترابي، وفجأة تعلق إحدى عجلاتها في حفرة. خالد: تبا لك أيتها السيارات اللعينة، دائما تخذلونني في مثل هذه المواقف. ثم ترجل عنها، وإذا بصوت ينادي عليه: خالد، خالد. التفت فإذا بها حسناء تقف على مقربة منه. خالد: حسناء، ماذا تفعلين هنا؟ انطلقت حسناء تركض بعيدا، فتبعها خالد وهو ينادي عليها: حسناء، توقفي يا حسناء. حسناء تركض نحو بيت جميل يقع بالقرب من مكان توقف السيارة، ودخلت البيت فتتبعها خالد ودخل خلفها. كانت تجلس على أريكة من الطراز القديم، وفوق الأريكة علقت على الجدار قرون ضخمة ودمية موضوعة على كرسي متحرك. خالد: تعالي يا حسناء، فلنذهب من هنا. حسناء: لا يا خالد، انتظر قليلا. تقف حسناء وتتحول إلى امرأة بشعة وطويلة القامة بعينين حمراوتين وبشرة شاحبة ورداء أسود، وتنقض عليه وتوقعه أرضا وهي تقول له: أريد ابنتي، أعيد ابنتي. ثم اختفت المرأة،
وقام خالد يركض خارج البيت. وصل خالد إلى المستشفى، استقبلته حسناء وأخبرها بما حدث. خالد: ما الذي كنت تفعلونه في ذلك المكان يا حسناء؟ حسناء تقول: أي مكان؟ فأنا لم أغادر المستشفى بعد. خالد: كنت بذلك البيت الغريب، ثم هاجمتني امرأة قبيحة بعينين حمراوتين وبشرة شاحبة، قطعته حسناء، وبرداء أسود طويل. خالد: أجل، هي نفسها، نفس الصفات حسناء، إننا نرى نفس الشيء ونفس المرأة، فأنا أيضا رأيتها ورأيت البيت الذي تتحدثين عنه. خالد: لما يا ترى؟ وما الذي تريده من هذه المرأة